السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معنا في القناة ديالنا Développeur Shop. دابا غنشوفو les constructeurs، وهو التتمة ديال ال classe Personne اللي كريينا. Les constructeurs اللي قلنا هما ثلاثة: par défaut، d'initialisation و de copie. غنبداو بال constructeur par défaut. قلنا les constructeurs كيكونوا على شكل des méthodes، يعني غنديرو public، نعطيو le nom ديال ال classe بالضبط اللي هو Personne، نحلو القوس ديال les paramètres ونسدوهم. هاد les paramètres ما كنعطيو والو، كنخليهم خاويين. هاد اللامات هادو هنا فين كنكتبو l'instruction، يا كنخليوها خاويه يا كنديرو هكا، كنعاودو public كذا. وغادي هنا عطانا erreur، علاش؟ حيت par défaut جوج د الخطرات معاود، ما يمكنش نعاودو. غير مثلا نعطيو دابا مثال وصافي، غنديرو cin égal un مثلا، nom égal اليماني، prénom égal الحبيب. عندنا هاد الجوج، هاد les constructeurs هادو بجوج par défaut. مثلا حنا نخليو غير نخليو هاد الجوج هذا، نحيدو الاول. الفرق بين هذاك الاول والجوج هو انه الا كريينا واحد l'objet بهاد ال classe Personne وكان عندنا غير هذاك الاول، حيت نجيو نافيشيو cin و le nom، ال prénom غادي نلقاوهم خاويين. ولكن دابا الا جينا افيشيو غادي نلقاو في cin واحد، في le nom اليماني، في ال prénom الحبيب. غنديرو constructeur d'initialisation، غنديرو public Personne، نعطيو هنا باش نانيسياليزيو. عندنا cin اللي هو int c مثلا، نديرو string n اللي هو le nom، ونديرو string p، غنديرو le nom ديالنا égal n، وقبل غنكونو دايرين cin égal c. حتى الا سبقنا le nom افيكتينا le n هاد cin، غير من الاحسن نديرو نتبعو الترتيب وصافي، ما راه بجوج دايزين. مادام هنا عندنا الترتيب ديال les paramètres هو هذاك، في الكود ديالنا اللي سبقنا افيكتيناه هو هذاك. prénom égal p، هذا constructeur d'initialisation. غنشوفو دابا constructeur de copie. غنديرو public Personne، غنديكلاريو هنا واحد Personne p، يعني غناخدو واحد l'objet p اللي هو من la classe Personne ونافيكتيوه لهاد l'objet هذا ديالنا اللي عندنا دابا. غنديرو cin égal p point cin. Nom égal à p point nom، prénom égal à p point prénom. دابا عندنا هنا les constructeurs بثلاثة. غنجيو نشوفو في ال main كيف كنديرو نخدمو عليهم. كنا انستونسي، هذه كتسمى l'instanciation ديال ال classe ديالنا. كنا انستونسي واحد ال Personne p، غنديرو مثلا console.WriteLine ونديرو p.cin. قلنا تافيشا هنا cin حيت راه دايرينو public. p.nom plus، نديرو واحد ال concaténation، plus p.prénom، نديرو console.ReadLine باش تبقى واقفة ال console واحد شوية. انا افيشيو دابا هنا هذا خدمنا ال constructeur par défaut. علاش؟ حيت ما عطيناش هنا des paramètres. ال paramètre اللي ممكن هنا نعطيو اللي درنا في ال classe ديالنا Personne، يا غادي نعطيو ثلاثة ديال les variables اللي هما واحد string، واحد entier وجوج string، يعني واحد غادي يكون هو cin وجوج غادي يكونوا هما. Le nom مع ال prénom، ولا غادي نعطيوه personne كامل، هو غادي يدوز داك ال CIN ال CIN ديال l'objet ديالنا، وهو ماشي حتى يدوز كلشي اللي عنده. غنديرو دابا l'affichage، يعني اش غادي afficher هنا؟ غادي afficher هداكشي اللي دايرين في par défaut. ها هو هادي. هنا علاش عطا هادي خاوية؟ هاي لا، ما عطاش خاوية، تبلونطا واحد شوية. ها هو عطا واحد اليماني الحبيب. علاش؟ حيت هنا خليناه في ال constructeur par défaut. غنديرو مثلا هنا constructeur d'initialisation، يعني نعطيوه هنا جوج مثلا، نعطيوه هنا def. ها هو كيف كتلاحظوا مازال عطيكم هنا erreur، يعني مازال عندك ال surcharge، خصك تزيد له واحد الثالث. نعطيه واحد string اخر، صافي دابا غادي يحيد l'erreur، صافي داز. دابا نعطيوه TDI مثلا، غنافيشيو دابا ال personne ديالنا، ها هو جوج def TD. دابا هنا اش خدم؟ خدمنا هاد الجوج هذا d'initialisation. دابا نخدمو الثالث copie، ما نديرو لا هذا لا هذاك، نخوي هادي، نديكلاري واحد personne اخر، personne P1 égale new personne. هنا غنخليوه par défaut، يعني باش غادي ياخد هادوك القيم اللي عندنا par défaut، ونافيكتيو له هنا P1، نعطيوه هنا في البارامتر. الا جينا افيشينا دابا P، اش غيعطينا؟ غادي يعطينا P.CIN، P.nom، P.prénom. اش غتكون هاد CIN هنا؟ غادي يجي ياخدها من P1، و P1 قلنا خليناه بال constructeur par défaut، يعني غادي ياخد هادوك القيم اللي كنا دايرين في ال constructeur par défaut. انا اكزيكوتيو دابا نشوفو، ها هو خدا واحد في CIN، في le nom اليماني، في le prénom الحبيب. ها هي P1، عندنا هداك الشيء حيت عندنا هداك الشيء ديال ال constructeur par défaut، دوزنا ل P1 بال constructeur de copie، داكشي باش عطا هاد ال résultat هادي اللي عندنا هنا. وبهذا نكونو سالينا les constructeurs ديالنا وما كل ما يتعلق بال création ديال les classes. المهم هذه هي البدايه ان شاء الله ديال ال POO. وكيف كنقول ديما، اللي عنده اي استفسار ولا اي ملاحظه يتقدم بها ال page ديالنا اللي غتبان في اخر الفيديو. وشكرا لكم. الحلقه الجايه ان شاء الله غنشوفوا كي كنديرو نكريو les méthodes.